ها باسم الشؤون الدينيه. وراه مدير الشؤون الدينيه، وراه المدير الولايه. عنده اجتماع. عنده اجتماع في الوزاره. كيف انتم قالوا لي في تيارت انتم ديروا تحفظ على واحد فاعل خير حاب يبني جامعه. والله اول مره نسمع فيها. انا يعني نقولها لك، اسمع اسمع، اذا انت ما تسمعش انا نسمع، انا نسمع ونقولها لك وعلى بينه. هذا واحد فاعل خير حب يبني جامع، حب يبني مسجد ودار فيه سكن واحد. نوتوا انتم رجعتوا الملف للمديرية التعمير تاع رخصة البناء، قال لا انا يبني لنا زوج سكنات والله ما نقبلوش. هذه résidence تولي هذه. لا لا، انا نقولها لك جديده ونعطيها لك على عينك. رجع له الملف هذا اللي دار عليه تحفظ، واذا ما تمش موافقه انا هاتي الموافقه، je passe outre التحفظ تاعو. لابد واحد راح يبني جامع مع سكن يتبرع به. لا شؤون دينيه قالوا لا، ما باش تبني لازم لنا زوج سكنات والله ما تبنيش. هاو السيد متطوع هذا راح يبني، انتم زيدوا سكن اخر او فاعل خير يبني سكن اخر. هذا طوع به، طوع به، نقول له لا. اول مره نشوف شؤون دينيه تتحفظ.